L'équipe type. L'équipe type باهي، باش نحطوا رياض الجلاسي قلب هجوم وتعمل لي معاهم 10 اخرين في احسن ملاعبيه في تاريخ المنتخب التونسي. هاي نبداو من ال cage، شكون نحطوا في ال cage؟ نبداو من ال cage، نحطوا شكري الواعر. على اليمين. على اليمين حاتم طرابلسي. على اليسار. على اليسار كليتون. فريد شوشان وخالد بدره. قدامه رياض البوزيزي وسفيان الفقيه. قدامهم حمادي العقربي وزبير واسكندر سواحي remplaçant. حمادي العقربي، وعلى اليمين جمال الدين الإمام ولا تميم الحزامي ال remplaçant تاعو. وعلى اليسار نحطوا خلاه خميس العبيدي خاطر خموس نحب. كانت هذه l'équipe type. L'équipe type.